السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين النهاردة ان شاء الله معانا الفيديو التاسع للصف الثاني الاعدادي من المراجعة بتاعتنا اولى اعدادي. تمام. طيب عندنا النهاردة ادوات الملكية البوسيسيف ارتكل. طبعا لازم اكون فاهم اللي انا اخدت ضميرين ماين وداين. تمام. ماين بيعوض عن حاجة بتاعتي، داين عن حاجة بتاعتك. اوكي. طيب بيتحدد ضمير الملكية تبعا للضمير الشخصي. حلو. تاني حاجة بيقولك بيضيف الضمير الملكية ايه في حالة المؤنث والجمع. طب عايزين نشرح الكلام ده بتمعن شوية. انا عندي هنا بقول ايش بين عمر. طب انا عايز اقول مثلا في اللتسون بايشبيل الاولاني هنا قالك دازست، عايز اقول بابايا، مش هقول ايش فاتا انا بابايا، لا انا عايز اقول والدي، فبقوم معوض عنه بضمير الملكية ماين فاتا. طيب ليه قلت هنا ماين؟ لان الارتكل كان بتاعها كان عندي هنا ايه دير. طب هنا مقايل لك ماين كيند ليه؟ عشان الارتكل كان عندها محايد داز. طب ليه هنا قلت مايني وهنا قلت مايني؟ ده كان موطة الارتكل بتاعها دي، فبعوض عن دي بمايني، وفي الجمع كندا بعوض عنها برضو بمايني. الارتكل هنا كان بتاعها دي. ده في حالة لو بتكلم حاجة بتاعتي. لو عايز اسألك بقى داز استداز داين انكل، هل ده بيكون عمك ولا خالك؟ فانت هتقول لي يا وضاناين مثلا ماين انكل، ده مثلا ده عمي ده خالي وهكذا. طب هنخش في اللتسون بايشبيل اللي بعده. طب ده كان مذكر فهقول داين، وده كان بوخ كتاب كان طبعا هقول عليه داين. تمام. طب لما باجي بقى بقول دايني ودايني، ده في حالة المؤنث ودي في حالة الايه، في حالة الجمع. طب عايزين نخش على الحل علشان نفهم اكتر يا هيرفي او نفتكر مع بعض الجزئية دي. هنا بيقول لك فو است نقط موطة، قال لك اتسو هاوزي، اين بتكون مامتك؟ فقال له في البيت. طب مامتك هنا الارتكل كان بتاعها ايه؟ ها واحدة واحدة. كان الارتكل عندي هنا كان مؤنث. طب مؤنث هتاخد ايه؟ بتاخد دايني زي جود شطور. طيب اللي تسون بايشبيل اللي بعده فيرست داز، من بيكون هذا؟ قال له دازست نقط اوما. طب اوما هنا جدتي. طب اوما هنا الارتكل بتاعها دي، فطب انا عايز اقول له بقى، بيقول لك مين ده؟ فطبعا هنا لما هاجي هقول له مايني زي جوت، دي بتكون جدتي. طيب فوهيا كومت نقط فروين دين، يعني من اين تأتي صديقتك؟ قال لك اوس روما. طيب في الجزء ده هنا طبعا هنا اول ما قلت لك لما بلاقي الاي ان يعني الكلمة دي مؤنثة، يعني بتاخد دي، يعني هتاخد داينة عشان ده سؤال. طب قال لك هنا اشتيفان فو است نقط كيتسي. طيب اين بتكون؟ عايز اقول له القطة بتاعتك. تمام. فقام قايل لي ده هناك، يبقى هنا دي كانت بتاخد دي، يبقى هقول له دايني. طيب بعد كده اربايتن نقط التن، بقول له هل بيعمل اهلك؟ قال لي يا. طيب التن هنا الارتكل بتاعها دي ودايما بتيجي بلغة الجمع، فهتاخد دايني عشان برضو ده سؤال. طيب الفاميلي است جروس، عائلتي بتكون كبيرة. طيب هاجي ابص هنا المفروض اقول له عائلتي، ماشي. هل هنا في ماينه؟ عشان الارتكل بتاع دي لا، فهقول له عائلتك بتكون كبيرة، يبقى هو هنا كان بيكلمه. تمام. وتخلي بالك من الجزئية دي، لان انا دايما برجع للاسم ده بعرف الارتكل بتاعه ايه، من خلاله بعرف اختار البوسيسيف ارتكل ضمائر الملكية بتاعتي. طيب بعد كده في اللتسون بايشبيل اللي بعده بيقول لك في است نقط ايميل. حلو. طيب ايميل هنا كان عندي الارتكل بتاعها ايه؟ الارتكل عندي بتاعها كان مؤنث فتاخد داين. طيب بعد كده يا ولاد، ها عندك بعد الجزئية دي اهو عندك ميتشولغن سؤال، هتبقى عندك هنا دايني. حلو قوي. طب اللي تسون بايشبيل اللي بعده حلو، قال لك هنا نقط هند. طب هند، طب هند هنا ده بياخد مذكر، طب يبقى ياخد ماين. انكل بياخد مذكر يبقى ياخد ماين. طنطي. تمام. وكل دول خلي بالك دول مش اسئلة، دي جملة عادية خبرية. طب بعد كده طنطي خالتي او عمتي اسمها كذا، طيب هنا المفروض دي بتاخد دي هتبقى مايني. طيب لغغن معلمتي، تمام، بتاخد دي يبقى تاخد مايني، صح. طب وهي كومت، قالك فغوين ده مذكر يبقى ياخد داين. طب دازست نقط فوتو ألبوم بياخد محايد، يبقى هقول له ماين. اخر حاجة اللغة
طبعا بياخد دي مذكر، هقول له ماين. حلو. طيب هننزل للتسومبايشبيل الاخراني اللي عندنا في الجزء ده. فهنا بيقول لي كيتسي وسؤال، يبقى طبيعي اول حاجه هجاوبه عليها هقول له هنا ايه بقى يا اولاد؟ هقول له دايني. حلو قوي. هل دي بتكون قطتك؟ قال لي لا. قال له بعد كده في است نقط تليفون نوما، وقال له تليفون نوما بتاعه كذا. حلو. طيب لما قال لي التليفون نوما بتاعي كذا، طب كلمه التليفون نوما دي مؤنثه وهو بيسأل، يبقى طبيعي هقول له هنا ايه بقى؟ يبقى انا هنا هقول له ايه؟ داين زياجوت. طيب بعد كده في است، تمام يا اولاد، نقط نامي. حلو. فهاجي اجاوبه، قال لك بيتر. طيب نامي هنا مذكر، يبقى انا هقول له هنا ماين. خلي بالك علشان ده سؤال. تمام. طيب بعد كده فو فونت تخته، اين بتعيش ايه بقى؟ ابنتك. بتاخد برضو دي، فهتبقى دايني عشان سؤال. قال له في الدقي. طيب فو اربايتت فاتا، قال لك باي سامسونج، يبقى طبعا سؤال. طب فاتا كان بياخد دي، يبقى هياخد داين. بعد كده دخلك قال لك هنا بقى اوبا است عندك فون في زيبتزيش يا غلط، يعني عنده جدك عنده كام سنة؟ يبقى انا هنا هقول له ماين. جدي عنده كام سنة؟ 75 سنة. طبعا جروس موتا يعني جدتك. بيقول لك است تسو الت في اوبا، بيقول لك بتكون نفس عمر جدك. حلو. طيب ففي اللي باشبيل ده طبعا انا عندي هنا ممكن يجاوب له بمايني يجاوب له بداين، الاتنين صح مفهومش اي مشكلة، بس انا هعملها له مايني جدتي يعني. تمام. ليه قلت مايني مش ماين؟ عشان دي طبعا الارتكل بتاعها مؤنث. طب التن نفس الفكرة، الارتكل بتاعها دي ودايما بتيجي بلوغل، هم قايل له مايني التن كومت اوس طنطا، عائلتي او اهلي بيأتوا من طنطا. عندك جغوس التن اجدادي بيعيشوا في كذا. طب برضو بياخدوا دي بتاع البلوغل، هتبقى مايني. طيب سن ابني هايست عمر، عايز اقول له طب الارتكل بتاعه ايه؟ مذكر، يبقى عندك هنا هياخد ماين. تمام يا اولاد. طيب اتمنى ان احنا نكون استفدنا من البوسيسيف ارتكل ضمائر الملكية بتاعتي، ونكون فهمنا الدرس وعرفنا ان الجزء ده كله مبني على فهمي للارتكل بتاعي عشان اعرف اختار صح ماين او داين، واعرف الفرق ما بين السؤال ولا الاجابة. طبعا كل جزء ده احنا عاملينه لوجه الله تعالى. ما تنسوش تدعمونا وتعملوا لنا لايك وسبسكرايب عشان نستمر في الفيديوهات بتاعتنا. وان شاء الله الفيديو اللي جاي هو مراجعة على الجراماتيك كله ان شاء الله، في الصفحتين الجايين هنعملهم في الفيديو اللي جاي. نشوفكم على خير او فيديو.